بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خلاص بقدر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد، ولفنا بعضياتنا، تتسنانا تتسناوني تنتسناكم. اليوم غنهضر على واحد القضيه. هاد الايام كنت مشيت لوزان كما تيقولوا الناس دار الضمانه. مشيت ودخلت الوزان ودخلت في المدينة القديمة ديال وزان وتساليت المدينة القديمة ديال وزان. ونقولها للناس اللي ما تعرفوش وزان والناس اللي ما زاروش وزان، زوروا وزان، شوفوا مدينة وزان. وزان واحد المدينة كما نقولوا عتيقه، واحد المدينة تقليديه، واحد المدينة المغرب حقيقي، ذاك المغرب ديال زمان. مدينة فيها جهة نقول متحضره، فيها ديور بحالنا وديور عاديين، وكاينه المدينة القديمه. علاش بغيت نهضر لكم انا؟ واحد الحوينتات صغار صنايعيه، ناس قدام، كل واحد اش تيصاوب. ديك الصنايعيه، هذا تيخدم في الذهب، هذا تيخدم في الخشب، هذا تيخدم في الحديد، هذا. وشوفوا داك الشيء التقليدي المغربي ديالنا القديم، شحال زوينة وزان وشحال زوين دوك الزنيقات ديال وزان، مضيقين، مدينة قديمة ومغطين من الفوق وباردين. ولاحظت واحد القضيه، اللباس التقليدي ديالنا ديال المغاربه، الجلابه والكاندوره والبلغه والرزه والطاقيه، وداك الشيء موجود مخيط زوين، مخيط بواحد الطريقة زوينة ورخيص في الثمن. خذوا الكادوات من تما والهدايا الا بغيتو تديوهم الناس، تنقول الجالية ديالنا بغيتو تديهم لبرا، خذوهم، شريو من وزان. وبغيت نقول الناس اللي تيزوروا وزان، هذا هو وقت هاد عواشر، خذ الجلابه من تما، خذ البدعية ديال العيد، خذ حويجات العيد. واحد المدينة زوينة وتقليديه والناس بساط والناس شرفه وبساط والناس مثقفين. حنا نعرفوا التاريخ ديال وزان. وزان كانوا بكري بكري كانوا وزانين والفاسيين، الفاس وزان هما الناس ديال الثقافة والعلم وديال الصناعة وديال الفلاحه. وزان وفاس بكري، حنا ما تنكروش الناس اخرين ديال المغرب، ولكن هادو كان عندهم واحد الخاصية في العلم والعلوم والقرايه والقران والدين، فاس ووزان. شفت الشباب ديال وزان، مشيت لتما شفت واحد الشباب ديال وزان، واحد الشباب رغم الاكراهات، رغم ما كاينش ملاعب كثيرة وما كاينش مسابح وما كاينش كذا كثيره، ولكن واحد الشباب ناشط، واحد الشباب ناشط، واحد الشباب مثقف. هضرت معاهم وتكلمت معاهم وجلست معاهم في مقاهي وعجبوني. ما ذكروا لي وحدين، قال لي ودي هضر على الفرقة ديالنا ديال الكره ديال النهضه، سميتها فرقه النهضة ديال وزان. وكما نهضر عليها، والله يعاونكم، ديال الفرق ديال الكره وديال الفرق ديال الرياضة ديال الفرق ديال الجيلو، مزيان مزيان. في ديك المدينة الصغيرة العتيقة الزوينه، ديك الجوهرة ديال الجبل، وزان جوهره ديال جوهره بين الجبال، والله الا جوهره بين الجبال. وعاد الخضروات اللي عندهم، ديك الفواكه bio، ديك الفاكهة bio، داك البرقوق bio، داك التفاح bio، داك بوهويد bio، داك الباكور bio، حاطين له عيالات السلل، ديك الكساوي ديالهم هابطين من الجبل. كاين ما تشاف في وزان وزوين وزان. حاجة اخرى اللي جرتني في وزان هو الامن ديال وزان. امن، ذكرت مع الناس، ذكرت مع المواطنين كيفاش ديال الامن ديال وزان. قال لك سيدي الحمد لله ونشكروه على هاد الناس اللي مقابلين الامن ديال مدينة وزان، على البوليس ديال مدينة وزان. تنشكر الناس، هضرت معاهم، رئيس الشرطة القضائية ديال وزان، تنشكر رئيس المنطقة ديال وزان، تنشكر المسؤول الاول ديال وزان، وكذلك رجال الدرك ديال وزان. الشعب تشكرهم، الناس تشكرهم على العمل ديالهم. الجريمة هابطة الحمد لله، وما كاينش شي جريمة خايبة تسمع في وزان، ونتمنى والله يبقى الحال بحال هكا. زوروا هذيك المدينه، راه دخلت كيف قبل مشيت ليها واعتموا عليها حتى نهضر عليها. والمغرب كله زوين، ولكن تحية كبيرة اليوم الناس ديال وزان. ونبداو الحلقة ديالنا. واحد النهار كنا خدام في الشرطة القضائية في القنيطره، وكنا في الديمومه. ديما تنقول لكم على الديمومه، على la permanence. La permanence الله يستر توقع فيها شي حوايج اكثر، ما عرفت علاش، اكثر من تكون خدام عادي، ما عرفتش علاش. تنكونوا الليل، في الليل ديما تتشعل شي حاجه، هادشي عادي في المغرب كامل، في العالم كامل. كنا خدامين، خبرونا، قال لك اودي راه واحد الكاميون في دخلت القنيطره. كان دخلت القنيطره اللي جاية من طريق طنجه، وكاين تما واحد الطلعة ديال واحد القنطره، واحد ال ravin تحت، كاين هبطه هكا كنقطرو، كاين هبطه لتحت. تحت كاين الشوك والربيع وشي شجر نايض تما، هذا عادي طبيعة تما. وكان الصيف وديك الدنيا يابسه. واحد الكاميون تقلب، داك سيرو جري وشوفوا اشنو كاين تما. مشينا لقينا كاميون مقلوب وشاعله فيه العافيه، واحد الشعلة كان شي واحد جاب réservoir ديال l'essence وخوها عليه، كاميون شاعل فيه العافية بزاف. وسمعنا شي حاجه، حنا ما وصلناش، حاجة تفرقع deux fois، بام بام داخل الكاميون. حنا قلنا الله يستر، هذا شي شي قنبول تما ولا شي قرطاس ولا شي مصيبه. هربنا من الكاميون وعلمنا رجال المطافي، حنا سبقناهم وعلمناهم. ماشي تنقول سبقناهم، حنا تنسبقوا بزاف مرات تسبقونا، غير داك اللي سبقناهم. ولاو الطوموبيلات اللي جايين، وكان الليل، كان شي 4 الصباح والليل ظلام، والكاميون اللي جايين ديك الطريق تدوز les camions، تيدوزو من ال camion. ال camion اللي جات يوقف ولا واقف فوق القنطره، والطوموبيلات واقفين لتحت، اللي جات يوقف. وتنقول انا غندير واحد الخرجه من تكون حوادث السير. كانت شي حادثه سير كبيره، الواحد بعدا بغى يشوف، شوف فين تبلاصي سيارتك بعدا، بعد سيارتك بعدا انت من الخطر، وخلي الباب، خلي الطريق من يدوز سيارة الاسعاف، يدوزوا البامبيه، من يدوزوا اللي بغى يدوز. كاين شي وحدين تيوقفوا شي حادثه سير وهما تيعرقلوا السير، حتى تتولي حادثه سير وتوقع فيها حادثه اخرى. وقفوا يشوفوا accident ويدخل فيهم واحد خينا قتلهم ولا كذا. وقعت بزاف. الواحد من يمشي يشوف واحد الحادثة او شي حاجة واقعه، كنتي على متن السيارة وبعد سيارتك بعدا من الخطر وبعدا من الطريق. حنا ذاك النهار وقع مشكل، جاو السيارة عمرهم ما جات سيارة الاسعاف، ما لقات منين تدوز. الناس طالعين من اللي فوق القنطرة وهنا طالعين السيارات فوق القنطره، وبدينا حنا ما بقيناش خدامين مع العافيه، ولنا خدامين تنصاوبوا la circulation، تزيد marche arrière ديال هادي حيده سيدي، ولا وسيارة الاسعاف تتغوت والسيارة ديال الرجال المطافي تتغوت ذاك الليل، وكانت شوية الضبابه والعافية شاعله ديال الكاميو. ما وصل كاميو باش دوزنا كاميو ديال رجال الاطفاء، ديال البامبيه كما تقول في الشمال bomberos، ما دازوا bomberos وصلوا الكاميو شبعت فيه العافية مزيان. هبطوا جوج داك ال tuyau، بداو تيطفيو الجهة ديال la cabine، الراس ديال الكاميو، لان ربما كما تيقولوا راس الكاميو ربما هو اللي فيه الناس. بداو تيطفيو العافيه، داكشي تطلب شوية الوقت، خدمات ديك العافيه، حيدنا la circulation، روينا. هنا لقينا كاميو مقلوب، كاميو مقلوب قلبه كامله، كلات منه العافية مزيان، بقى غير شي حديد باين، la cabine تحرقات كامله، ما بقى ما يصلح. كيفاش وقع الكاميو؟ فين مواليه؟ ما كاين حتى واحد في ال camion، la cabine خاويه، اللور خاوي، كاينه فلوكه محروقة اللور، ولكن ديك الفلوكه شاعله فيها العافيه. عرفنا بان واخا بقاو فيها غير الضلوع، فلوكه ديال الخشب كان هزها الكاميو، ما بقى فيها والو، ما بقى فيها والو. Bon، هنا استدعينا سيارة الجر باش تجيبوا سيارة الجر اللي غتجر. استدعينا كاميو، جات واحد جيب صغيرة ديال الجر ما قدات شيء، جات واحدة اخرى عاونتها باش توقفوا الكاميو، ما قدات شيء، الكاميو ما بقى عنده لا بنوات لا والو. استدعينا واحد الكاميو جبناه. هذاك الشيء خدا الوقت bien sûr، لان باش يجي كاميو كبير بواحد الجهه، مشينا عند مولاها حتى الراس ديال المدينة ودقينا عليه، موضة سيدي نوض، وناض السيد ولبس حوايجو وقال خصني يجي معايا واحد ال mécanicien تيفهم الخدمه. ومشات الطوموبيل البوليس، مشينا تنقلبوا على ال mécanicien ورانا دارو، مشينا تنقلبوا عليه حتى جبناه اللي تيعاونك المعين ديالو. انا ساعدنا وعدنا، هذه خدمة البوليس. باش نقول سير جيبو انت، يا ربي غير عطية لينا. وجابوه، مشينا تما وبقاو تيقعدوا ذاك الكاميو، ربط من هنا وربط هنا، وحنا خدامين معاهم، يدينا ولاو كحلين بداك الرماد. نعم، هذه خدمتنا. وقعدنا الكاميو، الكاميو تقعد، وقلنا دابا تقعد، حاول نجروه من تحت القنطرة نخرجوه لبرا، نعرفوا نشخصوه، نشوفوه شنو الكاميو. ديك الناس ديال التشخيص القضائي كانوا معنا، يعرفوا الكاميو. وحنا خدامين تجر الكاميو، هو يغوت واحد السيد، ذاك المساعد ديال مول dépannage، لان مالك؟ قال واحد شي بنادم هنا طايح، طاح عليه الكاميو. كيفاش هادشي؟ قال لك واحد جثه. طلينا تلقاو جثة ديال راجل تحت الكاميو، فاش كانت العافية محروقة تماما، محروق ما معروفش تماما، يدي العظام خارجين حتى العظام محروقين، جات فيه العافية على خاطر، ميت، راجل ميت. واش هذا الراجل كان دايز تحت القنطرة وطاح عليه الكاميو؟ واش هذا الراجل كان في الكاميو؟ ثاني البلاصة فين كان اللور الكاميو، اللور حدا البنوات طايح تما، جات فيه العافيه، يمكن حتى ديك البنوات زادوا شعلوا فيه العافية مزيان. اذا ما كانش في la cabine، ماشي هو الشيفور، كانش في la cabine. شي تيقول، تنقولوا حنا لا، هذا الراجل راه كان داير طاح ليه كاميو. شي تقول لا، ربما كان راكب. المهم بدينا في خدمة اخرى، هي نصوروا ذاك الناس ديال التشخيص، صوروا ذاك التشخيص القضائي، صوروا ديك الجثة ديال السيد، هزوها، هزيناها ديناها la morgue. شنو دينا في la morgue؟ ما دينا والو والو، ما عرفناها امراة ما عرفناها راجل، حوايجو ما عندوش، ما عرفنا شيء. دخلناه حطيناه تما وتسناو الصباح، جا الطبيب، هزينا الكاميو وجريناه وديناه قدام المستودع ديال السيارات، المستودع البلدي ديال السيارات، لان ما يمكنش تجيبو قدام commissariat بحال وداك الشيء. ديناه تما، وتما خدموا عليه الدراري باش يشوفوا الرقم ديالو، يشوفوا رقم الشاسي، يشوفوا كذا، يعطونا معلومات عليه. مشاو الاخوان خدامين عليه، حنا بقينا رجعنا لل cadavre نشوفوا داك ال cadavre. قلنا هذا الكاميو هذوك اللي كانوا راكبين فيه يمكن هربوا، اللي كانوا سايقين، ولا يستبعد السيد كان راكب اللور او كان راكب لتحت، ولكن هذا السيد بغينا نعرفوا شكون هو. الطبيب يلاه قال لنا هذا راجل وهو شاب، قال حسب العظام ديالو يمكن في عمره واحد 28 او 30 عام او 32 عام تقريبا، راجل. شي حاجة اخرى ما عندوش، شي بصمات غناخذوهم ما كاينينش، هذا ما كاينش، ما كاين شيء. ذاك الوقت ما كان scène de crime، ما كانش مسرح الجريمة بحال دابا، كاين تقنيات اخرى تزادت جديدة دابا الحمد لله. الساعة ما كان شيء. يعني من المسؤولين، عندنا السيد الوكيل العام، خبرنا بهذا الشيء هذا. وقال لك ودابا وشوفوا الكاميو، شوفوا الكاميو اش غيعطيكم. مشينا تيشوفوا الاخوان الكاميو، هما يجيبونا ارقام ديال الشاسي وجابونا ارقام ديال البلاكه، ولكن البلاكه ديال القدام اللي جابوه ماشي هي ديال اللور. القدام عنده بلاكه واللور عنده بلاكه. هاد الناس اللي تقريبا الكاميو هربوا، علاش هربوا؟ هما هازين غير فلوكه خاوية، ما هازين كيف تحرق ليهم، ما هازين شي مخدرات، ما هازين حتى شي حاجة، ما هازين شي خمور، ما هازين والو، هازين فلوكه خاوية وتقريبا الكاميو مشاو. ولكن علاش ديال البلاكه ديال القدام ماشي هي ديال اللور؟ مع البلاكه محفورة، البلاكه المحفورين ماشي هي ديال اللور، بلاكه هنا في شكل وهنا بلاكه هنا في شكل. علاش؟ حنا غنبحثوا. Bon، خدينا البلايك بجوج واتجهنا الادارة ديال النقل، التجهيز والنقل، وطلبنا منهم، قلنا لهم اودي عطيونا هاد البلايك ديال اش هاد البلايك هادو بجوج ديالنا. قلبوا الناس، وهادشي تيطلب وقت، تيطلب وقت. كما قلت لكم حنا راه خدامين بالليل والصباح صبحنا مع الكاميو وهزينا الضربة ومشينا للرباط وزارة التجهيز باش يسربيو لينا. ما بغيناش نعتمدوا مثلا التليفون القنيطره هذا، قلنا نمشيو لعين مكان باش يسربيونا الدواسه عندهم، ومشينا عندهم. راه حنا في شي 12 الليل، يا ربي 12 النهار ولا 1 النهار حنا عندهم. تجدونا قال لك اودي البلاكه ديال القدام ديال الكاميو النوع بيرلي، النمرة الشاسي ديالو قدا وقدا، وهذه قدا وقدا. النمرة ديال اللور ديال شي تراكتور، شي تراكتور. علاش داروا الاولى ديال الكاميو والثانية ديال التراكتور مزوره؟ انا نجيكم الهضرة. رجعنا لكم بكم المعلومات اللي عندنا. دخلنا الشرطة القضائية، قلنا الاخوان عطيونا النمرة الشاسي ديال الكاميو. لقينا النمرة الشاسي ديال الكاميو هي في النمرة اللي عطاونا في التجهيز. اذن هذا الكاميو هو مول هذه النمرة ديال الشاسي، اذن هذا الكاميو هو مول هذه النمرة. الله، حنا لقينا الكاميو. دابا نقلبوا على مول الكاميو. عطاونا المعلومات ديال مول الكاميو، مالكه الاصلي، المالك الاول اللي في سميتو ال carte grise. بوانتيناه، عرفنا العنوان ديالو، مشينا عنده. مشينا عنده النواحي ديال جرف الملح، مشينا عنده لدارو. خرج عندنا واحد الراجل فلاح في واحد الدوار. السلام عليكم. السلام، بخير سيدي، لاباس كذا. كانت وصلت لينا ديك الساعة شي 7 العشية، 7 الليل، الدراري عيانين. داك السيد استقبلنا مزيان والناس الكرام، ودخلنا ودرنا اتاي وهذا وجلسنا. قلنا ليه ودي هذا الكاميو ديالك هذا واش باقي عندك؟ قال لك اودي بعتو. شحال باش بعتيه؟ وقال لك هذه شي غنقول لكم شي 3 شهور ولا 4 شهور باش بعتو. لما بعتيه؟ بعتو لواحد السيد. هذا السيد هي بعتو اسيدي، انا غنجيب لكم باش بعتو. جابو قال لي انا بعتو ها هو، والسيد اللي خداه مني بيع شراي، تيبيع ويشري في الحديد، تيبيع ويشري في الحديد، وراه بعتو انا وياه بال contrat. مشكلة هذه contrat. راه جبدنا ال contrat، خدينا ديك ال contrat، contrat مكتوب فيها ديك الوكالة، وكالة بعتوا لي بالوكالة، باعوا بالوكالة، باعوا بالوكالة. ديك الوكالة فيها سميه السيد اللي باعوا ليه هو. مريضنا ما عنده باس. هذا السيد فين ساكن؟ في القصر الكبير. رجعنا للقنيطره الصباح، زينا مشينا درنا داك السيد المحضر ديالو تما في دارو، دارو، وزينا الضربة مشينا للقصر الكبير. مشينا للقصر الكبير، ربما بعد اخوان تيقول لك داك، تيقولوا لي داك الشيء تتعاود لنا ديال الجرائم هو اللي جعلني بغيت ندخل للبوليس، بغيت نولي في البوليس. مزيان تولي في البوليس، مزيان تولي بوليسي، ولكن الخدمة راه فيها تماره. ما تشوفش غير ما هو جميل بحال الافلام الامريكان، طاح البوليسي كذا طلع نقز من الفوق. لا لا لا، هادشي راه فيه شوية تماره، فيه تماره. هادشي تنعاود لكم هذا تماره. شوفوا فين كنا وراجعوا معايا غير شوية نتوما منين بدينا حتى وصلنا. مشينا نعسنا، رجعنا للقنيطره باش نعسنا، ولا ماشي رجعنا للقنيطره، كنا السبعة باقي عند الراجل. فوقاش رجعنا للقنيطره؟ فوقاش دخلنا للبيرو؟ فوقاش قدينا داكشي؟ فوقاش مشينا نعسو؟ فوقاش نوض مع الصباح؟ نوض بكري ما تمنيتش الطريق. مشينا للقصر الكبير، انتم فهمتوني. مشينا للقصر الكبير، مشينا عند داك السيد، لقيناه وما لقيناهش تما، لقيناه عند امو. امو فين؟ في النواحي ديال القصر الكبير. خو قال لك راه عند امي في النواحي القصر الكبير. قلنا له ودي واش كاين كيفاش تتصل به؟ قال لك تنعيط لواحد السيد تما عنده الحانوت، تعيط لامي وتعيط ليه هو. مشينا عند السيد عيط الحانوت، التليفون صونا تاعي. قلنا الاخ ديالو غتمشي معنا، الله يعطيك الصحة تمشي معنا. قال لك اسيدي نمشي معكم. مشى معنا السيد ومشينا عند خوه. وما تعرفش نسعدو زادتو مصيبة. تلقاو ذاك النهار نهار السوق، وخوه مشى يتسوق هو وامو. بقينا واحد العيات عنده في ديك الدار، الحمد لله حنا ما بين شيء بالتوني بكسوه ولا كذا، civil جاي طوموبيل civil تما بحال شي عائلتهم. ودخلنا ويا ربي وجلسنا تما، وقال لك نمشيو للسوق، السوق شي شوية بعيد، قال لك راه 12 تيدخل 12 لابد الناس مع 12 تيجيو من السوق، حدهم جوج ثلاثة. بقينا تنتسناو تما حتى جا السيد. جا السيد لاباس بخير، la carte nationale ديالك، قلنا له ودي واحد شنو تخدم؟ قال لك انا تنبيع ونشري في الحديد. مزيان. وواحد السيد درتي واحد ال contrat ديال واحد الكاميو، واحد الكاميو بعتي ليه، درتي واحد ال contrat، ها هي. انت عجبني شي حاجة في يديك بحال تنوريكم ال contrat ديال مول الكاميو. هاد ال contrat هادي شوفها الشريف، شافها قال ايه هذا كاميو شريته من عندك السيد، ايه وبعته. وفين بعتيه؟ بعته في قصر الكبير لم الواحد السيد. باش بعتيه ليه؟ بال contrat. ايوا وهو راه دار عمر الكرتونه، تعرفوا الكرتون ديال ال carte grise ديال ورقة الملكية، راه عمر هو الكرتونه، ما عمر الكرتونه مع الاول. علاش عمرها مع الاول؟ لانه الاول عمري الكرتونه دار معايا الوكالة وعمر الكرتونه وسناها، وانا اي واحد بعت لي غادي. هاد العمليات تيداروا الان، باقي تيداروا هاد العمليات. هاد العملية ديال في شي طوموبيل ودار مع واحد غير contrat وديها يبيعها لواحد اخر بال contrat، والاخر غادي يدير la carte grise. بعض المرات الطوموبيل تتباع جوج الناس ولا ثلاثة، surtout ديك البيعة والشرايه هما تيدوزوها بال contrat بال contrat بال contrat. مشكل تتوقع شي حاجة بحال هذه تتولي فيها مشكل اداري وقانوني وبزاف ديال المشاكل. هذاك السيد عاوتاني مشينا عنده، قال لك انا نوريكم السيد. مشينا عند ذاك السيد وحنا نلقاه، السلام عليكم، السلام بخير لاباس، كيدير شوية كذا كذا، ساكن في القصر. ايه خويا واحد الكاميو باعوا لك هذا السيد هذا بال contrat. camion كاش من camion، camion باعوا لك هذا السيد بال contrat. قال لك انا عطيتو الشيفور ديالي، ما عندي الشيفور ديالي خدام به. اش تيخدم به الشيفور ديالي؟ قال لك تيخدم به بحال هكا الشمندار، تيخدم به الزراع. انا تنضرب على بريكولات وتيمشي يخدمهم. ودابا الكاميو فين هو الكاميو؟ وراه عند الشيفور ديالي خدام به. هو اتصل بالشيفور ديالي يقول لي جي عندنا، راه الكاميو وقع فيه شي مشكل. وديال اش المشكل؟ ما فبرك والو. قالك ما فبري والو. عيط للشيفور اخويا يجي ديال الكاميو، قول لي جيب الكاميو ويجي. يلا قول لي جيب الكاميو واجي، ولا شي اش غتقول لي؟ قول لي اجي بغيناك. ياك هو غير هنا، قال لك راه خارج هنا غير واحد راه ساكن هنايا خارج المدينة. وعيط عليه اخويا، اتصل بيه وحنا حاضرين معاه، تتصل بيه اجي باغيك، قال لي غير اجي باغيك. هو يجي السيد تنتسناو تنتسناو حتى جا. الطوموبيل وقفت تنقولوا هو الطوموبيل وقفت يوقفوا، هو توقع واحد بيكوب هو نزل منها، قال ها هو جاي ها اللهم لك الحمد. حنا نجيبوه، حنا نهزو كلشي commissaire ديال القصر الكبير، هزيناهم دخلناهم جلسناهم تما. حنا بدينا، انت بعتي الكاميون هذا؟ بعتو ليه. باش بعتي ليه؟ بال contrat، الكارطه بالكارطه ال contrat. المهم انت هو اللي بقى عندك الكاميون الاخر، انا عندي الكاميون الاخر. فين هو الكاميون؟ عند هذا ال chauffeur. ال chauffeur فين هو الكاميون؟ فين الكاميون؟ قال لك انا الكاميون تسرق لي يا سيدي. او فوق سرق الكاميون والبارح سرقنا الكاميون والبارح، هذه واحد 3 ايام ياك فلان علمتك 3 ايام ولا 4 ايام هذيك لك سرقنا الكاميون. اي علمتيني، قلتي لي الكاميون تسرق، وقلنا لها الشريف انت قلتي لنا الكاميون عند ال chauffeur، وال chauffeur تيقول الكاميون تسرق، وحنا ديك ال déclaration وعلمك قلنا الكاميون تسرق، وانت قلتي لنا الشيفور سكتي ما قلتيش لنا الكاميون تسرق. يا شنو تخربق علينا؟ يلا سيدي انت تسرق، فين ديكلاريتي؟ قال كان ديكلاريت عند البوليس. عند البوليس؟ قلنا له يلا نمشي عند البوليس. مشينا لواحد الدائرة تما البوليس، قلنا السلام عليكم، السلام، واش هاد السيد جا ديك واحد الكاميون تسرق ليه؟ قال لك ايه، قال لك تسرق ليه. منين اخويا تسرق ليه؟ قال لك تسرق ليه من ال parking، واحد ال parking كاين تما في المدينه، ذاك ال parking فيه كاميونات وطوموبيلات وشي تراكتورات قدام، وذاك ال parking دور عليه الحيط، مدور عليه السور، وعنده باب وفيه عساس، والعساس عنده ولادو تما ساكن وساد الباب. وقلنا ليه يلا خويا نمشيو نشوفوا منين تسرق لك الكاميو. مشينا مرة مرة تنشوفوا ذاك مول الكاميو اللي تيقول راسو مول الكاميو الاخر، هو دخلنا بحال تيتكى عليه تيتنام معاه، تنقول اش تقول ليه؟ اش تقول ليه؟ تنهضروا صافي، اش تقول ليه؟ وحنا نبعدهم، هاد جوج بعدهم، هاد الجوج هادو بعدهم، بعدناهم على بعضياتهم. مشينا عند العساس، خرج واحد العساس باقي عاقل عليه، عساس نيت دوك العساس واحد المشطه ديالها زروطه عنده الكلب. السلام السلام بخير لاباس. قلنا له يا ودي هاد السيد على الكاميون اللي تسرق ليه، قال لنا كان. قال لك الكاميو ديالي البيرلي. اين بيرلي؟ انت بعدا ما كنتش عندي البيرلي هنايا، انت كنت عندي ال compteur البيضاء اللي كانت عندك ال compteur، وهذه شحال ما بيتي، هذه واحد الشهر ولا شهرين، هذه كان جيتي عندي هنا اكثر من شهر شهرين هذه ما جيتيش عندي، وما تبيتش عندك هنا البيرلي الصفر، واللي قلت لك راه فين هو البيرلي، وقلت لك راه تسرق لنا البيرلي حتى دخلته. قال لي شنو اين بيرلي بيت عندي يا سيدي؟ ما بيت عندي بيرلي وبيتو عندك، انا بعدا ما دخلته كاع ما لقيتك انت. فوقاش بيتيه؟ قال لي هذه واحد 4 ايام. ولا منين دخلتيه؟ فوق الحيط. حلتك مرتي، حلتك ولدي، اجي سيدي جيب المراه، انا لقيت الباب محلول. بقى تيخرق انا ذاك خينا، اجي ورينا البلاصة فين حطيتيه، ليه؟ فين حطيتيه؟ وليه؟ فين؟ يلا ندخل. جبنا الثاني اللي شرى الكاميو السمسار، جبنا الثالث اللي هو ولا مول الكاميو مشى دفع الكارطه وديك الكارطونه كما تيقولوا، وجبنا الشيفور وجبنا من القنيطره. صافي، ايوا تعرفوا حنا من تتعزل الواحد من بلادو، تتبعدو من حدا ولادو، شي بحث راه شوية تيتخلع شوية اكثر من تيبقى حدا بلادو حدا ناسو. جبناهم دخلناهم خلينا وجبنا الاساس. الاساس تيقول انا هاد الناس هادو ما حطوا عندي كاميو، ما جابوا كاميو، ما دخل عندي كاميو. الشيفور تيقول حنا كاميو تسرقينا وديكلاريت وقلتها للمعلم. المعلم من اول ما قالش، قال الكاميو عند الشيفور، شو يقول لك؟ انا علمني، انا قال لي تسرق، الله اعلم، انا قال لي الكاميو تسرق. انت قال الكاميو تسرق، واش درتي؟ تلاقيتي به، مشيتي عنده وقال لي الكاميو تسرق، قلت لي خصك تكلاري كلاري كلاري ديكلاري، كلشي يقول كلاري. قال لي كلاري، كنت سير كلاري عند البوليس. قال لي راه كلاريت صافي. كاميو شحال الكاميو مشري؟ وقال لك شرينا ب 11، شاري 11 مليون، كاع ما ديتها فين انت؟ واه سير كلاري. شنو تتخربقوا هنا انتم؟ شنو تتخربقوا؟ ايوا حنا نديرو مواجهة ما بين هذاك مول الكاميو والشيفور بعدا، او حيدنا المواجهة بعدا مع ذاك العساس. العساس غلب هذاك خينا، غلبوا مواجهه، سكتوا، ما جابت لا كاميو لا والو، غاطلق من العساس بقى مع هذا. هنا نقول الشريف دابا انتم بجوج لكم واحد القضية، انت شاري كاميو وانت شيفور، وذاك الكاميو راه مصيبة وقعت فيه، راه روح، راه كاين واحد مقتول في الكاميو ديالكم، والكاميو محروق، مقتول. يلا ودابا تصحاب كنا تنقلبوا على الكاميو ديالكم ولا الكاميو ديالكم تحرق لكم ولا تسرق لكم، هذا نقلب واحد الراجل توفى في هذا الكاميو، واش الشفاره داو قتلوا ذاك الراجل فيه. ولا زدنا معاك حنا في البحث قبل ما ديكلاري فيك انت وفين جيتي وفين مشيتي ومع مكليتي ومع متغديتي وعمقنا معاك البحث غتحصل. ما قلنا شنو كاين، كاميو كان مسروق، كان عندك الكاميو. دابا نروح ذاك السيد هذاك علاش قتلتوه؟ السبب علاش قتلتوه؟ انت شدو فيك انت الشيفور، قول انت هذاك الكاميو عنده هو. قال لي عنده سيدي، انت ما دخلتش في هذا الروح. قال لي ما دخلتش سيدي في هذا الروح، عنده هو. انا اخر يا خويا الشيفور هو يتقعد معاه. قال لي كيفاش السي انت كنت تضرب فيه؟ غير انا كان عنده هو الكاميو، دارو هو، الروح هو، انت اش تقول اسي؟ انا اللي كاين غنقولو صلت على النبي ديالي عليها، هذا شنو تيغرق فيا؟ كاميو ديالو ايه، وانا شيفور عنده، ولكن شنو هي خدمتنا حنا سي؟ حنا حراقه تنحرقوا الناس لبرا، هذا الخبيث فاش عطى علينا الله شي باش كتب الله، حنا تنحرقوا الناس. وهضرت مع هذا، دبرنا له واحد الفلوكه راسنا، كان واحد الفلوكه شدوها لينا واحد المرة كنا غنحرقوا وتعلموا الجدرميه وجاو في مولاي بوسلام وهربنا، فتحرقنا، جاب الله خبيز حرقناها، من بعد حرقنا الناس. هاد المرة هادي كنا تنحرقوها فلوكات ديال عباد الله، تندبروا بحال ناس نصارى اللي بغى يحرق وبغى يخرج للخارج، حنا تنجيبوا لهم clients، شي وحدين كانوا تيحرقوا تنجيبوا لهم. في الاخر قال لي هذا نخدموا راسنا، علاش نبقاو نحرقوا؟ نصاوبوا فلوكه ونطلعوا الناس وكذا وكذا ويمشيو. دبرنا في واحد السيد رئيس، تيقول هو من سلا، رئيس تيعرف في البحر، تيعرف داك الشيء، وفايت خدم مع ناس اخرين في الحريق، جبناه باش يحرق يخدم معنا، ودار معنا سيدي غنتلاقاو في قنيطره في شليحات في البحر ديال قنيطره، دار معنا تما، ديال معنا باش نتلاقاو تما. وحنا كنا دبرنا على الناس اللي غيمشيو، دبرناهم واحد الدوار دينا منه شي 6، وواحد الدوار دينا منه شي 10، وواحد الدوار دينا منه جوج. شحال جمعتو ديال الناس تقريبا ديو؟ واش 22؟ 22 واحد. هاد 22 اش وقع لكم معاهم؟ هنا غنحبس وهنا غنعاود شنو قال، القصة كيفاش هي، كيفاش القصة كاملة هاكاك. هاد الجوج، هاد مول الكاميو والشيفور، هادو كانوا غير سمساره ديال الحريق. اي دوك الحراقه كانوا في قصر كبير مولاي بوسلهام، قنيطره، تيحرقوا تيديو من البحر تيديو، هما كانوا تيدبروا لهم على البشر كما تيقولوا هما، تندبروا لهم على البشر، زعما بحال كاين غير البشر تيحرق، تيدبروا لهم على الناس. تيمشيو لهاد الدوار شوية تتحرق قدا وقدا، بغيت تحرق قدا وقدا، تيجيبوا لهم مثلا 10 12 ديال الناس، ودوك الحراقه تيتكلفوا تعطيهم ديالهم الحق ديالهم، ال paye تيقولوا لهم ال paye، تعطونا ال paye ديالنا. وشي وحدين تيقول لي الفقيرة، الفقيرة شنو هي؟ ولا هذا ال paye شنو هو؟ ال paye هو الحق ديال الحواته فاش تيكونوا في الباركو تيصيدوا الحوت، لما تيصيدوا تيجيبوه تيبيعوه، كل بحال تيدي ال paye ديالو تيسمى ال paye. وداك الحوت اللي تيعطيوه باش يدي لولادو بقيله، هذيك المقيله تيقولوا لها عندنا هنا في الداخل فقيرة. هذوك تيديو ال paye، زعما حقهم من ال paye، لان الامور تتعلق بالبحر. لما تيجيبوا لهم اللي غيحرقوا الضحايا اللي غيحرقوا تيعطيوهم فلوس. هادو طبعا بغا يخدموا راسهم، باش نبقاو نجيبوا نديروا فلوكه ديالنا وندبروا على رئيس. مشاو عند واحد السلاوي كان رئيس تيحرك حتى هو الرئيس، هو اللي ماشي هو مول الفلوكه، هو غير تيركب تيزيد، هو اللي عارف الطريق وعارف فين غيحط وغيدير. جابوه اتفقوا معاه، قال لنا نخدموا حنا بثلاثة. مشاو صابوا فلوكه قدوها عند واحد النجار، قد لهم مخبيه فلوكه مزيانه. وهذاك خاين عنده، ذاك الخاين عنده فلوس، هذاك عنده فلوس، داك اللي شرى الكاميون الاخر عنده فلوس، شرى هو الكاميون. علاش؟ باش يهزوا الفلوكه ويخليوها للخدمة. قال هذا الكاميون نخليوه للخدمة، اولا نديو به الفلوكه نحطوها، فيما يحرقوا شي وحدين نبغيو نديو فلوكه اخرى بلا ما نجيبوا الكراي وكذا ونتحرقوا. هذا كاع هذوك تيلعبوها، اللي دار شي فلوكه تيهزها بكاميو ديالو. قالوا سيدي انا غنشري كاميو، شرا واحد البير اللي عيان صفر، ونهز نصاوبوا فلوكنا نهزوها نحطوها الرايس تما، نهزوا عباد الله يمشيو ونرجعوا حنا الكاميو عاوتاني نمشيو، لان فلوكه ما تترجعش. الاخر تا هو يصوت فيها في شي قنت تما، الا رجع تبارك الله، ما رجعش الفلوكه تمشي، ما تبقاش تحاسبوا الفلوكه، حتى يصاوبوا فلوكه اخرى يهزوها في ذاك الكاميو، يجيبوها الخشب والروينه والكاميو يهزوا. مشروع، داروا مشروع فيه الخدمة، فيه ال matériel، فيه كل شيء. مشاو يشراو الكاميو كما قلنا، شرا داك خينا داك اللي شرا الكاميو، وجاب هذاك العون هذا خينا الخريبيق اللي معاه، ومشاو عند النجار صابوا فلوكه كبيرة، ومشاو دبروا على الحراقه من واحد الدواور، ثلاثة الدواور، دبروا اللي غيحرقوا الناس، غيحرقوا الضحايا ديال الحرق اللي غيمشيو، دبروا عليهم وخداو من عندهم فلوس ما بين 2.5 مليون و3 المليون، ووجدوهم وداروا معاهم الوقت، وداروا مع الرئيس غيتسناهم شليحات قنيطره في البحر غيتسناهم، وهزوا الكاميو وركبوا دوك الناس كلهم من داخل فوق الكاميو، الفلوكه راكبه، وباشروا الكاميو ودخلوا عباد الله تما في الكاميو، دخلوا من الداخل وباشروا الكاميو بحال خداراك بحال كذا كذا، وجاو الكاميو من هنا من حدا الباب وداروا الصنادق، واحد المجموعة ديال الصنادق باش gendarmerie ولا بوسيطه تيبانوا الصنادق ديال الليمون ستفين صنادق، ودخل عباد الله والفلوكه. ولكن الفلوكه هزا l'essence كان يقدم في الطريق، هزا البوديزات، هزا شي ستة بوديزات ولا سبعة فيهم 20 لتر 20 لتر 20 لتر، 20 لتر 20 لتر 20 لتر ديال l'essence، هذوك فلاك كيمشيو ب l'essence، وهزا الموتور ديال الفلوكه وهزين داكشي وبقاو غاديين. هما دخلوا على ال numéro 9 ديال قنيطره، شي جوج بوس واقفين تما صفروا لهم مع الصباح، ما اللي صفروا لي باش يحبس contrôler، هو ما حبسش وبغى ماشي غير ما حبس، قال نجري شوية باش ربما هادو يتحركوا يتبعوني. هو يعطي الدق وطلع بديك القنطره، قنطرة واحد القنطرة دايز تحت السكه، طلع بالكاميو هو يتقلب الكاميو، مع دار شي دورو الكاميو مع داك التقل مع داك الشيء تغلب، هو يتجرب جرب طاح لتحت، طاح لتحت مع داك l'essence 20 لتر في 20 لتر، شي 130 لتر 140 لتر ديال l'essence، وعباد الله تما شي تيكمي شي تيخرب، غتقلب الكاميو ويتشعل العافيه. شاد العافية شدت في الكاميو، الناس مزينين بال bâche، سادين بال bâche، كل واحد كيفاش علق، كل واحد كيفاش زاد. هذاك الدري مسكين دخل لتحت، شو عيبوا بالله كيفاش دخل لتحت، تحرق مات. دخلوا يخرجوا، مشاو منهم شي ستة ولا سبعة في ديك الليلة المستشفى الادريسي. ولكن حنا ما كناش تعلمنا بان واحد العدد ديال الناس عندهم حادثه وجاو يديروا يداواو. هذا غلط ديال الناس اللي في المستعجلات. من الواجب ديالهم لما جاوك واحد ستة الناس ولا سبعه، هذا محروق، هذا عنده مهرس من يدو، هذا كذا، بديتو تداوي وقال لك حنا كنا في واحد الكاميون دخل عندنا accident، هز اخويا التليفون البوليس. ما هزوش. اللي دار ليه الكبس دار ليه، اللي داروا ليه الدواء داروا ليه، اللي عنده الراديو عنده، واحد خينا داو السويسي، والصلاة على النبي. حنا مع مجريات البحث عرفنا، قلنا لا يعقل بان هذا الكاميون تقلب بهذا ال bâche وهاد الناس يخرجوا والعافية تشعل فيه ويلا واحد اللي مات لتحت. هما بجوج اللي كانوا الشيفور والمعلم متقلب الكاميو، هزوه خرجوا من فوق، نقزوا وزادوا مع الطريق. العافية بدات، شي وحدين سلتوا قبل ما démarre العافية مزيان، ووحدين حصلوا تما تشرحوا، كان يتهرس واحد كلاها مزيان، شي ضلعه ما طلعت داو السويسي، هذاك عاد وصلنا عليه من بعد، وسلتوا في حالاتهم وخلاو الكاميو تما. الكاميو اش كانوا يديروا ليه؟ بلاكا ديالو القدام، حيت بلاكا القدام تكون عليها الضوء بجوج قد ما تبانش بوليسي ولا gendarme، كان اللورانيه تتبان، واللورانيه داروها ديال التراكتور، داروا ثلاث شي وحدين ما وقفناش، شدوا النمرة ديال التراكتور قلبوا عليها وهربوا في حالتهم. حنا بقينا البحث ديالهاش ديال من بان لنا بان المستشفى فيه ناس، مشينا خدينا عناوين ديال اللي في السبيطار في المستشفى. هنا تنقول وتنوصي رجال الامن اللي تيكونوا في المستعجلات ديال المستشفيات، رجال الامن ديال الهيئة الحضرية اللي تيكونوا تيديروا تيحافظوا على الامن في المستعجلات في المدن الكبيرة بحال قنيطره، لان انا عارف ان كاين ناس ديال الهيئة الحضرية ديال البوليس في les urgences كاينين، تيكونوا تما واحد ولا جوج ولا ثلاثة تيكونوا تما. خص هاد الناس هادو يردوا بالهم للداخل والخارج، ماشي ناس على النظام ولكن تقداو خبيرة. هذا مضروب بوس مالك، هذا مضروب في عنقه مالك، ربما مجرم راه جاي يتخيط، ربما واحد دار accident بغى يهرب من شاف الجرحى قال نجرح ونزيد. لان انا واحد النهار قريت شفت واحد البرنامج فيه بانه في واحد les urgences ديال مدينة امريكية فيها 135 بوليسي les urgences، في les urgences الكتابة مقابل هذا مقابل كذا مقابل كذا مقابل كذا. حنا عندنا البوليس في les urgences يكون الهيئة الحضاريه، ولكن انا تنقول بحال مثلا في السويسي خص يكون في المغرب كامل، يكون مركز ديال الشرطة ديال مركز ديال الشرطة فيه ضابط شرطه قضائية وفي واحد مفتش ولا جوج اللي يمكن لهم يتدخلوا في الحين في les urgences، شي واحد مجروح او مضروب او كذا او كذا، ويديروا ليه تكون la permanence تما، ويديروا ليه محضر في اي مكان، وراقبوا الناس داخلين وخارجين. شحال من واحد كحلة ودخل الدواء وخرج، شحال من واحد داو وخرج، وشحال من واحد راه تيمشي للمستعجلات وتيعطي لما تيداويه تيقول سميتك تيعطي عنوان غلط. خص الناس ديال المستشفيات اللي في المستعجلات، surtout في الكتابة ديال المستعجلات، وتنقولها وتنكرها، خص يكون ذاك ال registre فيه واحد ياخذ التعريف ديالو، ركز على التعريف ديالو اولا، la carte nationale ديالو، البطاقة الوطنيه، باش ناخذ الهوية ديالو كامله، البطاقة الوطنيه. اي واحد غيجي تما راهم تيقيدوهم، اللي جاي يداوي راه تيتقيد، راكم تشوفوهم، هذه خدمة مزيانه. ولكن كاين بعض المرات الناس تيكذبوا عليهم مع عناوين مغلوطه. خاص الواحد يعتمد على البطاقة الوطنيه، ولكن كاين بعض الناس، نقول بعض الممرضين تيكتبوا وكتابتهم يفهمها غير هو. تمشيو حنا les urgences تنقول عطونا خويا داك ال registre نشوفوه، تلقى كتابته عارفه غير هو، غادي يزرب ما فهم حتى شي حاجه، ما فهم والو. بحال حنا لما مشينا نقلبوا على دوك السادة الناس مكتوبين تما، يلا لقينا جوج، لان الكتاب الخط ديال داك السيد ما فهمناش حنايا. واش نعيطوا عليه يجيب ذاك الوقت حنا مزروبين. شدينا الهوية ديال دوك الجوج، عرفناهم، عرفنا الاماكن ديالهم، وحسب تصريح اخرين ديال الدوار من جاو دوك الناس انتقلنا لدوك الدواوير. انتقلنا للدواوير، علاش انتقلنا داونا لذاك الدوار اللي حرقوا منه الناس، الدوار الاول والثاني والثالث اللي حرقوا منه الناس، مشاو باش نقلبوا شكون هو اللي ميت، شكون هو اللي ميت. حتى واحد ما عرف سميتو، حتى هما ما عارفين سميتو. واش هما تيبغي يديو شي واحد يحرقوا يقول له اعطينا خويا البطاقة الوطنية واعطينا رقم الجواز باش غادي نديوك للخارج ان شاء الله. ولا طلع، واش طلع، انا خذ الفلوس، عطيني الفلوس، طلع وسي محمد، ايه طلع تمام طلع، هادشي اللي كاين. وطلعوهم كما قلنا ومشينا لذاك الدوار، بقينا تنبحثوا ولقينا ناس اللي هما تما مساكن من هربوا مع العافيه، هربوا جاو تما وتيقولوا ودي حنا وقع الواقع، داونا فلوسنا، واش كاين اش كاين. بينا لهم بانهم راه ديما ضحايا، وبينا منهم ما غيتعاقبوا شيء ولا ما غيتعاقبوا شيء، ماشي تخبوا فلوسكم مشات لكم. وقلنا لكم عندكم حق تتابعوا هاد الناس هادو اللي حرقوكم تتابعوهم. واجتمعنا مع نقدم ومع الشيخ تما، وكان معنا الدرك الملكي، وبقاو الناس تيجيو عندنا الضحايا تما. سميتك، كنتي معاهم، كنت اخويا، اش وقع لك؟ انا يديا وراسي، شحال عطيتهم؟ قدا وقدا. خدينا المعلومات وسديناهم وجاو عندنا الشرطة القضائية ودرنا لهم محاضر تيتابعوا فيهم دوك الناس كشهود، وكيتابعوا دوك خياتنا اللي حرقوهم، هذوك الناس اللي حرقوهم. وتوصلنا الهالك اللي عرفنا بانه خوه كان حتى هو معاه في الحريق، غير هما من طلع فيه هربوا، هرب مشى، وخوه ما جاش للدار، ولا تيقول لك ما في السبيطار، يا كان دابا يجي، عنده شي تليفون باش يتصلوا به، حتى عرفوا في الاخر من حنا بان راه مات وبانه تحرق. وعطينا الجثة لمواليها وداوها دفنوها، وهذوك الجوج تعتقلوا مشاو 15 عام ديال الحبس. ونعاود لكم واحد الحدث جديد هاد الايام وقع، حدث جديد، وحدين بغا يحرقوا وحدين في البحر ديال المهديه، وداروا معاهم غادي يجيو يركبوهم، وداو واحد المجموعة ديال الناس. وقال لهم ما تعطونا الفلوس حتى تكون راكب في الفلوكه، في الزودياكا كما تيقولوا، حتى تركب في الزودياكا عطينا فلوس. وجابوهم في الليل وجابوهم بالبحر وقالوا لهم نعسوا الارض باش ما تبانوش مع الضوء ديال الطوموبيلات، ونعسوهم. وبقات فلوكه جايه، قال لهم راها فين جايه، وجايه الفلوكه، وهبطوا منها شي 6 حتى لهنا في الماء نقزوا ومشاو وجبدوا كاتورزات وجبدوا جناوه، اتاكاو هذوك الناس مساكن كانوا حرقوا، خداو من فلوسهم كاملين، تهديد، خداو من فلوسهم كاملين وطلعوا الفلوكه وهربوا ومشاو. راه البحث باقي جاري عليهم، الحمد لله تعرفوا وغيتشدوا. شوف هاد العقليه، داو لهم فلوسهم هما غيهزوهم من المهديه اللي المواج فيها ديال 2 متر 3 متر، غيديهم شحال من وحدين غرقوها بديك la barre، يلاه مع الدخله مشاو طاحت فلوكه وغرقوا، شحال من وحدين ماتوا. وجاو داو لهم فلوسهم ومشاو، راه البحث جاري عليهم غيقلبوا عليهم. هادوك خياتنا اللي هضرت لك عليهم، هادي جديده، ولكن هضرت لك عليهم هادوك الناس وقع لهم هاد الواقعه هادي واحد المده، واخرين تحكموا ب 15 عام، هما بجوج 15 عام ديال السجن، 15 عام. هادوك الناس مساكن مشاو لهم فلوسهم، اوف ما عرفتش انا واش غنقول للمحكمه، راه كان خص ياخذوا الاخرين فلوس وردوا لهم هاك فلوس كاش فلوس كاش فلوس. انا ماشي لست قاضيا ولست وكيل الملك ولست ضليعا في القانون، خصو يدار اللي تعرف انا هذوك تحكموا 15 عام ومشاو للحبس. شي تنقول، ولكن تنهضر على مشكل وقع، جريمه وقعات عشناها وشفناها فيها ضحايا مشاو، شاحنه وفلوكه وناس تحرقوا، وواحد مسكين مات خلى عائلته، خو كان غادي بجنبه مسكين حتى هو كاع ما عرف خو واش مات، ما بقى فيه والو، تحرق. واحد مسكين مشاو ب des cicatrices ديال مستديمه غتعوم عليهم حياتهم كلها. نتمنى من الله هاد الحلقه هذه تكون فيها واحد الافاده، يستافدوا بعض الشباب منها وعرفوا اشنو كاين. وعندي ما نقول، ما لقيت ما نقول. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.